القصة بعنوان سراق الكحل. طالما سمعت زهرة أن الرجال يسرقون الكحل من العين لم تصدق، وعدت ذلك أسطورة صغيرة تتداولها النساء المأزومات الفاشلات في الحب، حتى جاء يوم جربت الأمر بنفسها. في ذلك اليوم سألت زهرة حبيبها عن ذلك في أول لقاء جمعها به، فقال لها مؤكدا: بل صدقي. حقا؟ أرعبها الجواب: وكيف تفعلون ذلك؟ بسهولة، رد عليها مبتسما بمكر بينما هو يرشف القهوة. ومتى تفعلون ذلك؟ سألته. عندما تبكين، أجابها. وإن بكينا؟ سألته مجددا. يسيح الكحل مع الدموع. قال لها غامزا: وماذا بعد؟ نمسحه. وبعدها فحك أنفه وجحظ بعينيه جانبا وقال: نغادر. وبكت زهرة.